سلام البنات، ان شاء الله كامل راكم بخير. اليوم حنشارك معكم وصفة البيتزا بمقادير مضبوطة وناجحة 100%. نرش سطح العمل بالفرينة باش نقدر نخدم à l'aise، وايضا العجينة ما تلصقليش، نحلها على سمك يكون رقيق باش تجيني خفيفة. la sauce تاعي نكون خادمتها، وايضا الفرماج ديروا اي نوعية عندكم، وتقدروا ديروا ايضا الدجاج ولا viande hachée واش عندك. انا حندير ال thon ونكون حاله ال four من قبل. وشوفوا يا البنات كيفاه جاتني خفيفة وطريه. بصحتكم، جربت الوصفة تخلي لي رايها في les commentaires.